في هذا الفيديو حبيت نشارككم نهاية العطلة نتاعنا. كنا في دار جدتي في بسعادة، ومن بعد شدينا الطريق رايحين لدارنا في سطيف، وفي طريقنا حبينا نبدلو شوية جو، ودخلنا البيزامول في مسيلة، درنا شوية دورة خفيفة وال shopping خفيف، وشرينا شوية حبوب للدار مع ذكر الأسعار. كملوا معايا الفيديو باه نستفادوا كامل، خاصة في هذه الظروف. دخلنا هنايا المركز التجاري، بعدها رحنا لقسم الأواني والتحضيرات لرمضان. شرينا بعض الحاجات اللي نحتاجوهم في المطبخ، خاصة وأنه رمضان راه قريب، حبينا نوجدوا رواحنا من بكري وبأفكار بسيطة. شوفوا هنايا عجبوني هادو الطاوات بالبزاف، وكيما قلت لكم ما كاش على بالي بلي رانا داخلين الفيزامول، عن بالي رايحين directement للدار. في طريقنا بدلنا راينا وحبينا نبدلو جو، mais المره الجايه ان شاء الله نشري منهم ونصور لكم. شريت حوايج خفاف برك كيما قلت لكم، دوكا نوري لكم واش شريت. تابعوا معايا الفيديو ومع ذكر الاسعار وكلش. شوفوا même هذو عجبوني بزاف بزاف، مرة الجاية ان شاء الله نشري منهم واني نصور لكم ونقول لكم les prix وكلش. même هذه عجبتني تاع رمضان كريم بزاف بزاف، يجي فيها طاجين الحلو وكلش، mais خفت منها تطرطق لي في النار. même هذو عجبوني بزاف كما راكم تشوفوا. هذيك تاع رمضان كريم دير ب280، ماهيش غالية بزاف. وهذه عجبتني، هذه شريتها. وشريت même هذا الطبسي ولا واش يقولوا له بلاطو هكا صغير. هنا ما مش دايرين الاسعار، دايرين code-barres، دوكا نوريكم كيفاه نشوفوه. وشريت هذا ال récipient ثاني عجبني، même هذا دايرين code-barres ما مش دايرين السعر. هنايا راني نشوف ال code-barres شحال طاحوا. هنايا طاحت لي هذه 32,000 كما راكم تشوفوا. وهذا استناو دوك تشوفي prix بال code-barres، 62,500. وهذا récipient 95,000، مش غاليين بزاف، ملاح. شريتهم. وشريت هذه تاع الثوم ثاني، حوايج خفاف برك شريت مش بزاف. تشوفوا هنايا معايا هذا تاع les épices، درت لكم دوره برك خفيفه تشوفوا معايا. انا عجبني الفيزامول مليح و les prix كاين ثاني ما همش غاليين بزاف. وحاجه برك كاين ما مش حاطين les prix فيهم كلش، كاين حاطين code-barres دايرين، كاين ما كانش les prix، كاين اللي فيهم les prix، كل واحد كيفاه. وعجبتني même هذه تاع les épices باه نصور لكم فيها، شوف كيفاه دايره مليحه، عجبتني بزاف، صغيره هكا يحطوا فيها les épices. و شريت منها زوج كما راكم تشوفوا، كاين في الالوان، انا عجبوني هذو القهوي ولا بيج ما باليش هكا، تشوفوا عجبوني بزاف cute. شريت هذا même ال plateau تاع البيتزا كما راكم تشوفوا. هنايا رحت نشري شويه في الحبوب كما نقولوا ravitaillement. شريت هذا ارز بسمتي، يدير ب39,000. وشريت ثاني شريت طعام ماما، انا نحب la marque ماما هذه، يدير ب17,500 اذا ما رانيش غالطه. وشريت ثاني باغيتي ماما، دير ب9000. شوفوا راني نجري مور خويا هز chariot وهرب عليا. شكون كيما خوها كيما خويا. وشريت لسان الطير ثاني يدير ب9000، ومقارون يدير ب8500. ثاني la marque ماما، انا تعجبني la marque ماما بزاف. وشريت ثاني الكرانتيطا كيما كنتم تشوفوا، هذه الحمراء تعجبني، ما باليش واش اسمها. وشريت même هذا الحمص يدير 42000 اذا ما رانيش غالطه. شوفوا هنايا خويا يدي في ال chariot. وشريت الطماطم حارة، les prix تاعها 17000. وديت هنايا هريسه صغيرة دير ب10000. وهنايا رحت نشوف ال thon، ديت واحدة ريكامال، تاع طماطم وتاع زيت. تاع الطماطم دير ب30000، وتاع الزيت ثاني دير ب30000، تاع la marque ريكامال كما راكم تشوفوا. وهنايا ديت وحده اروما كما راكم تشوفوا دير ب25000. وديت هذه خميره نتاع كسرى. والزيت شوفوا كيفاه متوفر عندهم. كاين في بعض الولايات الزيت ماهوش متوفر، اذا نتوما ثاني ما عندهمش الزيت. هنايا كاين الزيت، حنايا في الصيف ما كاش الزيت. هذا إليو يدير 62000 5 روات. وهنايا ديت ثاني السكر 5 كيلو ب44000. انا جاني مليح ماهوش غالي بزاف. شوفوا وهنايا ديت لحظة ملكي سوبراي دير ب44000، ديت زوج منها، parce que ما نشربوش احنا الحليب، نشربوه لحظة برك. وهنايا ديت واحدة السمن، دير ب40000. هنايا مكتوبة 44000 وال total كتبت لي 40000، je sais pas ما باليش، مهم 40 ولا 44 كيف كيف l'essentiel. وهنايا لازم الدراري يدو كوكو كوبس، ما كانش كيفاه ما يدوش. mais هذا la marque ما عجبتنيش، ما في ندو الاخر يعجبني بزاف، هذا يدير 19000. وهنايا جينا القسم تاع الكاطو كيما راكم تشوفوا، كاين les marques بزاف كيما راكم تشوفوا. زيدو هنايا كاين هذه. وهنايا قال لكم بابا لازم ندي البيستا لمرتي parce que ماما تحب البيستا بزاف، ودير ب6000 ماهيش غالية. وحنايا دينا لينا فاميليو، هذه دير ب17000، ما فين ندو افونتاج، حبينا نجربو هذه فاميليو. وهنايا ديت هذه وحده جامبو دجاج دير ب65000. وديت chantilly crème chantilly دير ب58000 كبيرة هذه كما راكم تشوفوا. وهنايا جيت القسم تاع الشيكولا، ديت وحده مرجان دير ب80000 تاع الشيكولا، هذه كما راكم تشوفوا دير 80000. وهذه دير ب89000، كانت 92000، دايرين برومو راهم، اغتنموا الفرصة. هنايا جينا لقسم المنظفات. شحال نحب هذا القسم تاع المنظفات، تشمي ذيك الريحة، تشمي ذاك ريحة النقا كذا. mais ما ديتش حوايج بزاف، ديت غير واش اسمه، يا ربي، صانيبو برك كبيرة، واحدة كبيرة هذه واسمها دير 85000، عجبتني. شوفوا معايا، شوفوا هذا المنظر، المنظفات مع الألعاب. منظر يهبل. وهنايا جينا القسم تاع ال cosmétique، دايرينو على côté وحدهم. انا نحب هذه السانسيليك دير ب32500، mais ماما قالت لي روحي دي هذه ما في ندوها. كاليديرم جمالك مسؤوليتنا، هي مليحة انا تعجبني، دير 47000. دينا هذو les sticks، هذه دير ماستيك دير 62000، وهذه سانكس دير 95000. هذا ما كان، ما ديناش حوايج بزاف. قلت لكم هنا côté تاع ال cosmétique وحدو صافي تخلصوهم وحدهم ماشي مع القضيان. وهنايا جيت نخلص في القضيان. وهنايا خرج لي ال total 1127500. وهنايا عطاتني هذه la carte، قالت لي تربحي نجوم كي تعوديكم مرة تجينا، ما باليش هكا. قالت لي كي ربحتي 11 نجمه، المهم l'essentiel مانيش فاهمتها مليح. هذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وهنايا خرجنا نروحو نديرو دورة في الالعاب، لازم نفرحو الدراري، كاش كيفاه ما ندوهمش الالعاب. شوفوا هنايا المنظر عجبني بزاف، انا عجبني البيزامول والله عجبني بزاف. شوفوا هنايا الدخلة نتاع الالعاب كما راكم تشوفوا. كملوا معايا الفيديو وشوفوا كيف فوتنا اليوم نتاعنا. خرجة خفيفة وبنينة قبل الرجوع للصيف، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ويحسسكم بالجو العائلي اللي عشناه. واذا عجبكم الفيديو خلوا لي like و commentaire واشتراك في القناة باه يوصلكم كل جديد، واكتبوا لي في التعليقات تحبوا تشوفوا اكثر تسوق بالاسعار او تحضيرات رمضانية ولا فلوقات عائلية او وصفات. استنوني في الفيديو الجاي نكملكم مشترياتي مع الاسعار. bye.